السرابيوم هو مقبرة أو معبد موجود تحت الأرض، اكتشفه عالم المصريات أوجست ماريت في 1848. اتبنى السرابيوم لدفن العجل أبيس بعد ما بيحنطوه ويحطوا معاه أفخم المجوهرات. العجل أبيس كان مقدس في فترة من الفترات، وبالذات فترة من حتب الأول، اعتقادا من المصريين إن روح الإله بتاح بتتجسد في العجل أبيس. ومع ذلك مش أي عجل كانوا بيعبدوه ويقولوا عليه هو ده أبيس وخلاص، لا، كان العجل ده لازم يبقى ليه مواصفات معينة، زي إن العجل ده يكون وحيد لأمه، ويقال إن أثناء ولادته بيحصل برق في السماء، وزي إن شعره أسود وعلى جبهته شكل مثلث. أبيس كان ساعات بيتمثل بالشكل ده لأن كهنة هليوبلس اللي كانوا بيعبدوا إله الشمس اتحالفت مع الكهنة اللي في منف اللي هم بيعبدوا بتاح عشان يوسعوا دايرة النفوذ بتاعتهم، فقالوا احنا في بين أبيس ومعبود الشمس حاجات مشتركة، فنحطهم مع بعض ونعبدهم مع بعض. عشان كده أبيس كان ساعات بيظهر ما بين القرنين بتوعه قرص الشمس. ودي خريطة السرابيوم، وللأسف أنا ملفتوش كله لأن كان معايا 2 كتع كسح كسل. ومع ذلك ده مش السرابيوم الوحيد اللي موجود في مصر، بس سرابيوم سقارة مختلف تماما عن اللي موجود في المناطق التانية، ويعتبر من الحاجات الأكثر تعقيد بسبب هندسته النادرة. من أول الحاجات الغريبة في المقبرة هي التوابيت وضخامة حجمها، ده غير إن كلهم مصنوعين من الجرانيت وبدقة عالية جدا. وطبعا الجرانيت من الأحجار اللي صعب إنك تشكلها بإيدك. ومع العلم إن وزن التابوت الواحد من غير الغطا بتاعه 75 طن، والغطا لوحده 30 طن، وهم كلهم 26 تابوت، وارتفاع التابوت من 3 ل 4 متر، ده غير إن التابوت زاوية القياس بتاعته 90 درجة بالظبط. اللغز مش في عدد التوابيت بس أو ضخامتها، وإنما في سبب صنعها، لأن التوابيت كلها كانت مفتوحة وفاضية ما عدا تابوت واحد هو اللي كان مقفول، فطبعا معرفوش يفتحوه. بس في عالم فكر في حل سهل عن طريق إنه يفجره بالديناميت. ردت فيه وجت في صدره قتلته. وفي الاخر ملقاش حاجه في التابوت برضه. فالفكرة ادام التوابيت دي فاضية اصلا عملوها ليه؟ فهل دي فرهدة وخلاص؟ الله اعلم. وبالتالي المعبد بانفاقه وممراته وصلاتاته كلها لغز كبير لحد الان محير العلماء. اما نهاية عبادة ابيس في مصر كانت في عهد الاحتلال الفارسي، لما اتولد ابيس تاني المصريين فرحوا جدا وعملوا احتفالات. فقمبيز اللي هو كان من الفرس وبيحكم مصر افتكر ان المصريين بيحتفلوا وشمتانين فيه وكده. هو كده غالبا ما كانش فاهم موضوع ابيس ده لانه ما كانش بيسمع فيديوهاتي. فالمهم انه افتكر انهم شمتانين فيه عشان ساعتها كان باعت 3 حملات ل3 اماكن وفشلوا، وده بيثبت ان اللي على راسه بطحه دايما بيحسس عليها. فقرر انه يقتل العجل ابيس ووجه سهم عليه، والسهم جه في رجل العجل ومات. ومن ساعتها حزن المصريين جدا لان ده بالنسبه لهم روح الاله متجسده في العجل. ده غير ان ما كانش عندهم اغنيه ان ابن مصر ضد الكسر ترفع من معنوياتهم. الغريب في الموضوع ان قمبيز مات بنفس الطريقه اللي اتقتل بيها العجل ابيس، لما كان بيطلع على الحصان السهم بتاعه دخل في رجله وهو مهتمش بالموضوع وكمل رحلته عادي، فجاله تسمم ومات. وبكده يكون الفيديو خلص، واشوفكم في فيديو جديد.